Hello guys, welcome. Hello guys, welcome or welcome back to my channel. المهم عارفه راسي غبرت عليكم بزاف و المهم علاش غبرت صراحة هو انني كنت مسافرة، ماشي مسافرة، كنت في مخيم ديال اليافعين وكان هذا اخر عام ليا فيه، donc ما بغيتش ناجلو على قبل حتى شي حاجة. كيف ما كتشوفوا حتى وجهي كان واكل الطق. دابا غادي يبان لكم شوية ديال الامارات غير هنا وهنايا وهنايا وهنايا، ولكن قبل راه كان واكل العصا بزاف بزاف. So داكشي علاش اجلت الفيديو وما غاديش نصورو لكم حتى اليوم، زعما وما صورتوش لكم حتى اليوم. ال concept ديال الفيديو ديال اليوم كالاتي: كنت حطيت لكم story في انستغرام غادي نخليها لكم هنايا وقلت لكم سولوني فيها، donc جاوني بزاف ديال les questions، وفي هاد la vidéo هادي غادي نجاوب على كاع دوك les questions. وواحد الحاجة اخرى بغيت نقولها لكم هي ان les vidéos ديال القراية صافي ما بقيت غادي ندير حتى شي فيديو على جهوي، ما بقيت غادي ندير حتى شي فيديو على المهم غادي تكون story time، ولكن غادي تكون شي حاجة يعني اللي كتضحك او لا كنعاود فيها واحد story اكثر من داكشي اللي غادي نكون كندوي فيها على القراية. Donc because انا بغيت صراحة نتعمق في هادشي ديال القراية، حيت انا ما بغيتش ال channel ديالي نقدم فيها محتوى تعليمي، خصوصا انني انا باقا تنقرا. Donc غادي تشوفوا بزاف ديال الحوايج زوينين، غادي ندير بزاف ديال الفيديوهات اللي غادي يعجبوكم بزاف، je suis sûre. Et après المهم حاجة اخرى هي انكم ما تنساوش ديروا abonner و like و commentaire هكا باش كتدعموني بزاف وكتحسوني بانني فهمتي نزيد نكمل وداكشي. المهم يلا نبداو في الفيديو ديالنا ديال اليوم. Story كنت حطيتها تقريبا هذه 4 ايام او لا 5 ايام بحال ما هكذا، ما تكونش 5 ايام، ما تكون 4 ايام ولا 3 ايام. وسكرينيت les questions ديالكم حيتاش story بطبيعة الحال غادي تمشي وصافي. دابا غادي نبدا نقرا من ال screenshot، ها هما عندي هنايا، نبدا نقرا من ال screenshot. هذا هو la story اللي حطيت، و هادو ال screenshot ديال les questions ديالكم، غادي نبقى نجاوب على كل سؤال بوحدو. و let's take fun. اول سؤال واللي كان صدمة بالنسبة ليا ملي قريته، يا صدمة حيت انا ما تنحملش لي يسولني هذا السؤال، ولكن زوينة ما شاء الله عليك اختي. شكرا اختي سوسن، شكرا. ممكن شحال جبتي في ال bac؟ La note ديالي ديال الباك راه impossible نقولها شي واحد، قلتها شي وحدين ولكن دوك الوحدين قراب ليا بزاف. Donc la note ديال الباك ما كانتش خايبة صراحة، ولكن بالنسبة لي انا مولفه 18 وداك الشيء، donc ما عجبتنيش صراحة و ما عجبتنيش بزاف. هي راه تاهلني انني نولج بزاف ديال الحوايج، وصراحة زعما بزاف كيتمناوها وبزاف حتى ملي قراو معايا كيتمناوها because كانوا نقط qualité بزاف، ولكن انا ما عجبتنيش حيت مولفه 18 و 17 وداك الشيء. شو درتي من مور الباك؟ السؤال اللي تطرح عليا 10000 مرة، la cuisine. La cuisine حيت la place de la femme c'est la cuisine، بطبيعة الحال كنضحك. اين بلاصة غتقراي هاد العام؟ نقدر نقرا في غابه اولا نقدر نقرا peut-être اكادير، ولكن الاحتمال الكبير هو انني نقرا في الرباط، في غابه في الرباط اللي هي مدينتي بطبيعة الحال. اش قررتي تقراي؟ Donc انا من شحال هادي influencée، الناس اللي كيعرفوني من شحال هادي وانا influencée بشي حاجة سميتها computer science، او لا كاع داكشي اللي عنده علاقة ب la technologie، كاع داكشي المهم اللي عنده علاقة ب المهم l'informatique وداكشي. Donc هادشي اللي غادي نقرا ان شاء الله، ولا نقدر ندير génie civil. شنو ديري هاد العام؟ ما شاء الله ما شاء الله، الناس très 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 المهم مهتمين بزاف. مشات لي الكلمة، مشات لي très intéressés بالمستقبل ديالي. Donc شنو ديري هاد العام؟ كيف ما قلت لكم la cuisine. كنضحك ري شحال هامضه. المهم قلت لكم شنو غادي ندير. شنو درتي من بعد الباك؟ خوتي بركة من هاد الاسئلة، بركة من هاد الاسئلة. المهم شنو درتي من مور الباك راه جاوبتكم. ونمشيو للسؤال الاخر، خرج ليا ما عرفتش علاش. المهم السؤال الاخر، والحنجره الذهبية كي دايرة الزين؟ والله الا بخير الحمد لله اختي. حنجره ذهبية، شتي عندي حنجره ذهبية ولكن ضايعة في هاد البلاد. المهم ما غتحطيش فيديوهات. فيديوهات تعطلت بزاف باش نحطهم صراحه، وحتى انستغرام بزاف ديال الناس يقولوا لي علاش ما بقيتش حطيتي لينا. donc راه قلت لكم علاش، كان وجهي مريضه ديال الاولى وكنت في مخيمات، هادشي اللي كان. انتي فين غبرتي علينا؟ قولي لنا شنو درتي في القرايه. هو الغبير غبرت ولكن شنو درت في القرايه؟ برك عليا من السؤال العار. المهم شنو درت في القرايه؟ قلت لكم donc انا صراحة مازال ما عرفت راسي فين غادي نقرا بالضبط اولا شنو غادي نقرا بالضبط، ولكن قلت لكم زعما هذاك الشيء اللي عارفه. donc génie civil ولا computer science ان شاء الله. s'il te plaît بغيت نعرف واش المراقبة محسوبة في اولى bac؟ et merci beaucoup. المراقبة محسوباش في اولى باك، ولكن by the way راه الا بغيتي تدخلي بحال ما هكا شي école ولا شي حاجة كيطلبوا لك واحد الحاجة اللي سميتها ال relevé de notes، كيكون من cinquième sixième ال bac. donc من احسن ان تكون عندك شي نقطة زوينة، وهادشي اللي كاين. علاش الايمان ديالك بالله ما قويش؟ خويا جيتي عندي شتيني عرفتي ايماني بالله ما قويش، دخلتي بيني وبين الله. مالك اخويا داير هكا مالك؟ ما نجاوبكش. شنو التخصص اللي درتي من ورا ال bac؟ intéressée بزاف بزاف اشنو غادي ندير من ورا الباك. عارفه بان بزاف ديال الناس كيتسناوني نقول لهم باش هكذا ياخذوا une idée، وفي نفس الوقت عارفه بزاف ديال الناس باغيين يعرفوا غير باش يعرفوا. ولكن شنو التخصص اللي درت من مورا الباك؟ انا راه مازال ما درت حتى شي تخصص ومازال ما عرفتش راسي شنو، ولكن قلت لكم داكشي باش intéressée وداكشي اللي انا باغا نديرو ان شاء الله غادي نديرو. فين غبرتي؟ المخيمات اختي والدار شوية من مورا المخيم. l'âge منيتكم l'âge. المهم في انستغرام ديالي دخلتو غادي تلقاو شي حاجة سميتها ال bio. donc هذيك هي فاش كيكتب اي واحد اي حاجة عنده، وانا كاتبه فيها 18 years old قدا قداش 18 عام في عمر اخويا ولا اختي. باغي نعرف غير واش انتي لاباس؟ والله الا بخير والامور تمام والحمد لله. انت غادي نفرحوا بك. هذه كانت my best friend، ماشي كانت باقا my best friend، غير هو بعدنا وهكذا وشحال من حاجة في الباك. طبعا الحال انا كنت كنقرا في ورزازات. ايوا تنفرحوا بك انت لاله يسرا. لاباس عليك حبيبي؟ والله الا بخير اختي الله يحفظك. الوالدة ça va؟ لاباس عليها، ديك قرة العين ديالي لاباس عليها الحمد لله. شحال في عمرك؟ again شحال في عمرك؟ 18 عام اختي. كي دوزتي العطلة؟ دوزتها نقدر نقول عليها او اش كنقول بغيت نقول احسن، تنقول او اجل اول احسن. المهم احسن عطله دوزتها لحد الان. علاش؟ حيتاش المهم دوزتها زوينة، دوزتها معنا الزوانين، دوزتها في جمعية زوينة اللي هي لاماج. تقدروا تكونوا عارفين تقدروا ما تكونوش عارفين. المهم لاماج من بين les tops، ماشي من بين les tops، هي ال top ديال الجمعيات كاملين. وصافي الا كنتو باقيين يافعين ولا اطفال بحال ما كنصحكم دوزوا مع شي مخيم وجربوا وردوا عليا. وصافي حتى هنا غادي يكون سالا la vidéo ديال اليوم. كانوا بزاف ديال les questions صراحة، ولكن ما قدرتش نجاوب عليهم كاملين، اغلبية كانوا ديال القراية وانا بغيت نوقف ال concept ديال القراية. donc هادشي علاش غادي نجاوب. اغلبية كانوا كيسولوني شنو غادي ديري، غير ما المهم بغيتش ندير لكم هادوك les questions كاملين حيت كيتعاودوا نفس الحاجة كتعاود. اشنو درتي، اشنو غادي ديري، اشنو باغا ديري، شحال في عمرك، نفس الحاجة كتعاود. الحمد لله ملي ما سولتونيش شنو سميتي حيت كان غادي يطرطق فيا شي عرق. وصافي حتى هنا غادي يكون سالا الفيديو ديال اليوم. خليو like، commentaire، وما تنساوش ديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش توصلكم اي حاجة غادي نلوحها من هنا لقدام، حيت من هنا لقدام كاينه شي حاجة اللي top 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 top. و see you later، bye. كتفكرت بلي موريتكمش المنظر اللي انا جالسة تنشوف فيه وانا تنصور لكم، so نوري لكم دابا. Look at this. طبيعة الحال ما تاخذوش بعين الاعتبار المنظر وداكشي المهم، ولكن باش انك تفيق وتلقى راسك بحال ما هكذا تشوف شي حاجة طبيعية، شجر وماشي وجه بنادم، بخير وعلى خير.